تحفة. امشي واتساكت. انت شفت اللي جنبه بيقدم في ايه؟ ماشي. ده بصي هنا ايه، هنا ايه. ماشي. تحفة العيال هنا. ده مين ده؟ يوسف؟ لا ده حد. ده عبد الله اخو عمر راضي. عارفاه. طب واجبين ايه بقى، تواليت؟ في عربية هناك بعيدة بس. خايفة سارة بس. اروح لها كده مش هسيبها لوحدها.